الافتتاح بمناسبة الشان. شوف امين، في البلاتو هذا شكرنا برشا الشان وشكرنا برشا الملاعب نتاع الجزائر، وقلنا تنجم معناتها تنجم تربح الكان نتاع 2025. اما الحقيقة اللي ريناه في ماتش ترجي مهزله، مهزله بأتم معنى الكلمه، خاصة للدولة الجزائريه. surtout ما تنجمش انت match Champions League كبير، عندك 2 jours 3 jours لعبت فيه ماتش كبير الوداد. نهار الجمعة في الليل. نهار الجمعة بطل افريقيا. نهار السبت لعبت فيه l'Espérance. انا نقول الحاجة هذه صوره خايبة للجزائر. ما تنجمش بالحكايات هذوما، بالملاعب هذوما وبال Champions League انك تمشي تربح على المغرب، تربح معناتها الكان 2025. انا نقول تنجم تكون، حسب تخمامي انا نقول، شباب بلوزداد تعرف اللي l'Espérance تحب terrain مستوي، تحب terrain مبلول، خاطر تعرف l'Espérance تلعب كورة اللوطه 1-2، تلعب les passes courtes. تقول لعبها في terrain خايب. شفتوا البارح ال terrain معناتها تحسه شايح، تحس فيه برشا حفر. تقول لك نلعبها في terrain هكاكا باش ما تلقاش style de jeu نتاعها. لانه هما حبوا يلعبوا في نفس الموديل لكن الملعب مسكر. انت تقول انت عندك حاجات qui prouvent ça. انا سمعت. اي، حتى نحن سمعنا. لكن شكون المسؤول يا خالد على الحالة هذيك؟ انا خاصة وانه انت عندك candidature الكاس افريقيا 2025، ترغب في استضافة الكان القادمه، وعندك منافس شرس اللي هو المغرب، وتظهر بالحله السيئة هذيك. شوف، انا نجم في العالم انا نجم نحلل لك حاجة صغيره. العالم العربي كل يتفرج. شوف، انا نحلل لك حاجة صغيره. انا نشوف ال style de jeu نتاع شباب بلوزداد ما تلعبش les passes courtes، تلعب ياسر jeu direct وتلوج على les duels، مش على غير l'Espérance تحب تلعب les passes courtes، فهمت؟ انا نقول فما pourcentage كبير انه شباب بلوزداد كانت خايفة من l'Espérance، ما تحبش تلعب في terrain مزيان. اما نقول الغلطة هذيا نتاع اول حاجة الدولة الجزائريه، خاطر l'image نتاعها وهي تحب تجري وتجري، تحب تنظم الكان 2025. وثاني حاجة الكاف اللي هي مشات دارت وتشوف الملاعب، normalement terrain هكا ما يوافقوش عليه. ما يوافقوش عليه، n'est pas homologué هكا.